كنت أظن أن الطيب يكافأ، وأن القلب النقي لا يقابل إلا بالحب، وأن الصدق يحترم، وأن الصبر يثمن. كنت أظن أن النقاء فضيلة، وأن الإحسان لا يقابل بالجحود. لكنني أدركت بعد عمر من الصمت والخذلان أن الطيب يستهلك حتى ينهار، حتى يذبل، حتى يتهم بأنه السبب في كل وجع مر به فقط لأنه لم يقسو. يؤخذ على حين طيبته ويظن أنه باق دوما، أنه لا يغضب، لا يتألم، لا يرحل. لكنه إن تغير تساءلوا ما باله، ولم يتساءل أحد ماذا جرى له ومن جعله هكذا. لقد تعلمت بعد طول صبر وخيبة أن الطيبة وحدها لا تكفي، وأن الكرامة أولى، وأن حدود النفس مقدسة، وأن لا أحد يستحق أن تفرط بذاتك من أجله. لست نادما على طيبتي، فهي من جوهر قلبي، لكنني نادم أنني بذلتها في غير موضعها. نادم على صمتي حين كان يجب أن أتكلم، وعلى حلمي حين كان الغضب أوجب. اليوم لا أكره أحدا، لكني لا أسمح لأحد أن يقترب من قلبي دون يقين. فقد عرفت أن الطيب إذا لم يحم قلبه أكلته القلوب القاسية.